آه، تحياتي لكم من مرة تانية. اليوم آخر يوم لمؤتمر العالمي للأمراض العصبية، وحبيت أنا كمان أعمل الفيديو اللي بعده رح أجاوب على سؤال كتير بنسأله ومتكرر، وحق معهم الناس يسألوا هذا السؤال، بيسألوني كتير أونلاين وفي ناس هيك على الخاص بعتولي وهيك. الموضوع بيتعلق بموضوع الصداع الشقيقة أو الصداع النصفي، أو أي حدا عنده صداع متكرر نوبي، يعني متكرر بفواصل مختلفة. هلا الشقيقة هي عبارة عن مرض عصبي. هي مرض من مجموعة الأمراض العصبية اللي بنسميها نحن النوبية، يعني أنها متكررة بفواصل غير منتظمة. لكن الشقيقة هي ليست كلها صداع. من أحد أعراضها الصداع، وهو الصداع لازم تعرفوا أنه هو ليس نصفي دائما. الصداع تبع الشقيقة هو قد يأخذ كل الرأس، قد يأخذ مقدمة الرأس، قد يبدأ من خلفية الرأس من العنق، يبدأ من عدة مناطق، قد يكون أحادي الجانب أو ثنائي الجانب. في عنده عدة صفات. من أكثر أهم صفاته أنه هو شعور نابض بالرأس، أو شعور مثل الأمواج عم تتحرك. هو لا يوصف دائما أنه صداع. في ناس كثير بيقولوا لي هو منه صداع، هو في شيء بالراس، شعور بالنبض، شعور بالانفجار، شعور بالضغط. فهو عبارة عن شعور مختلف متعدد، قد يتحول إلى ألم ممط بعد ذلك، أو قد يبدأ بشكل ألم بنقطة محددة ثم ينتشر بشكل موجة. هذا الألم أو هذا الشعور النابض أو الصداع قد يسبقه بيوم كامل أو بنصف ساعة أو بساعة، شيء نحن بنسميه حالة ما قبل الصداع أو ما قبل الشقيقة النوبة. ثم تأتي مرحلة اسمها أورا، قد تكون موجودة أو لا تكون. الأورا هي الأعراض المخبرة. هذه الأعراض قد تكون عينية، قد تكون سمعية، قد تكون حسية بشكل دوار، بشعر بشكل اهتزاز. الحقيقة أنه هي قد تأتي بشكل أي عرض من الأعراض اللي بيجي للحواس الخمسة أو العصب الخامس، اللي هو نحن بنقول عنه هو العصب الحسي المسؤول عن إحساس الوجه. فتأتي هي لفترة زمنية قصيرة بشكل إحساسات مختلفة. وصدقوني أنا بالحياة شفت حتى ناس هالأورا هي بتجيهم أو الأعراض المخبرة عن النوبة الشقيقة حتى بإيد أو بالرجل بمكان كتير بعيد عن الرأس، وأنا هذا الأمر شفته بالحياة حسب شعور الإنسان، لأن شعور الإنسان ما بنقدر نحن نقيسه تماما. هو موضوع مشاعر ليس لها قياس بأشعة أو بتحليل. هلأ بعد ذلك بتجي المرحلة بعد ما يبتدي الصداع على الرأس، وبنتقل بموجة. بكل إنسان عنده وصفه لصداعه أو لشقيقته أو النوبة الشقيقة اللي عنده. لكن كتير بيرافقها أعراض قلبية، خفقان بالقلب، أعراض هضمية، آلام بالمعدة، شعور بالغثيان، شعور بالامتلاء. كتير بيرافقها تدهور بالانتباه وبالوعي، بالقدرة على التفكير والتخطيط، بالقدرة على متابعة العمل اللي هو متعود يعمله كل يوم بالحقيقة. حتى بيشعر انه هو يعني فاقد تماما لكل شيء بيتعلق بالذاكره اللي عنده بالعمل اللي هو متعود عليه. يعني مو قادر يتابع بعمله، مو قادر يتابع بدراسته. انا شفت مريض فقد قدرته حتى على فهم الكلام واطلاق الكلام بهالمرحله هي من النوبة الشقيقة اللي بتكون كتير قوية. في ناس يصير عندهم ضعف عام، ضعف بإيد، ضعف برجل، وبرد بيرجع بيتراجع مرة ثانية. لكن يأخذ زمن قد يمتد إلى 24 ساعة. الميزة الأساسية بهي النوبات إنها بتكون نوبة إلها مراحل، يعني كأنه قطار عم ينتقل من مرحلة للمرحلة اللي بعدها. النوبة هي فيها شعور مزعج نابض بالرأس أو دوار. قد وكتير مهم فيها انه الانسان بيشعر انه مو قادر يسمع الاصوات اللي هو بيسمعها بالعاده، او الاضواء، مو قادر يتحمل الاضواء. وفي منهم ما بيشعروا انه هن مو قادرين يسمعوا صوت او يتحملوا الضوء، بيقولوا انه بس رحنا على غرفتنا وطفينا الاضويه ونمنا. يعني بتساله الضوء بيزعجك؟ بيقول لك لا. الصوت بيزعجك؟ بيقول لك لا كمان. ولكن هو بالحقيقه انه راح على غرفته وطفى الضوء ونام. ولذلك الهدوء والنوم بيساعد جدا على انه يتحسن. هي من العلامات. يعني من العلامات الاخرى انه النوبة، كل انسان عنده وصف النوبة تبعه، ولكن في قصة عائلية، لازم يكون في قصة عائلية. واذا الانسان بيراقب حاله تمام بيشعر انه شو هي الاشياء اللي بتخلي هالنوبة هي تجيله او تكون اقوى.
إذا راقب حياته وراقب نمطه بالحياة كمان بيقدر يشعر إنه في مثيرات لهي النوبة اللي هي نوبة الشقيقة. أحيانا الشقيقة بتكون تمتد ساعات وتمتد أيام، وفي شيء اسمه حالة صداعية أحيانا بتمتد شهر كامل عند الإنسان، وفي حالات نادرة هي الأورا أو العرض المخبر هو اللي بيمتد لحاله. تذكروا إنه الشقيقة هي كأنه في إنذار، في جرس إنذار بيطلقوا الدماغ، بيقول إنه أنا في شيء متعبني، في شيء مضايقني، في شيء غلط عم يصير. هذا الموضوع إذا ما استمع له كل ماله بيرفع صفارة الإنذار، بيعليها وبيضيف لها أعراض جديدة قد تصل حتى الإغماء والسقوط على الأرض، قد يرافقه ارتفاع أو هبوط بالضغط، قد يصل إلى مرحلة إقياء شديدة، تعب شديد، وقد يظن أنه يرافقه أحيانا نوبة صرعية حقيقية، ولكنه هو بالأساس بيكون كلياته اسمه الشقيقة. فالشقيقة بتجوز تجي للإنسان مرة واحدة بالحياة، وقد تتكرر كل شهر مرة أو كل 6 شهور مرة أو كل سنة مرة، وفيها تكون كل يومين أو 3، وفي يعيش بداخلها بضمنها بدون ما يعرف حاله أنه هذا هو الشقيقة. كتير ناس بيظنوا أنه هو مرض نفسي، وكتير ناس بيظنوا انه الشخص اللي عندهم بالعيله هو معه حاله نفسيه لانه بيعملوا فحوصات كتير واشعه وتخطيط وبيطلع كله طبيعي. الشقيقه هي مرض عصبي حقيقي، وهلا يعني كل مالنا العلماء عم يكتشفوا شو الآلية الحقيقية تبعها وشو المشكلة اللي فيها التهاب. هي مشكلة بتبتدي بالعصب الخامس وإلها علاقة مع العصب المبهم لسه ما اندرست تمام، بتتحول إلى مشكلة التهابات بالأوعية الدموية. وحقيقة هي مشكلة عصبية عضوية، ولكن فيها عوامل متداخلة جدا، بتأثر فيها عوامل متداخلة جدا، من ضمنها عوامل ذاتية بالشخص، عوامل بيئية، عوامل خارجية، ومن ضمنها التوتر والضغوطات اللي هي من عنصر خاص بهذا المرض. أي مرض بالعالم تقريبا التوتر العصبي بيزيده أو يثيره، لذلك هذا شيء منه نوعي، ولكن ارتباطها بالحالة النفسية وبالضغوطات أو بأصوات معينة. يعني إنه سمع صوت عالي قام زاد أجى عليه الصداع، بيفتكروا إنه هو زعلان من هذا الزلمة، هو منه زعلان من الزلمة بالذات، لكن هو مو قادر يتحمل هذا الصوت، مو قادر يتحمل هي الريحة، مو قادر يتحمل هذا الضوء، مو قادر يتحمل هذا الحجم من الضغط أو اضطرابات النوم. إذا ما أكل، إذا جوعان، مو قادر يتحمل هاي الأشياء، فبتبلش عنده النوبة. كتير ناس بيظنوا إنه هو عم يوجه غضبه تجاه الشخص اللي أصدر هالصوت أو الضوء. الحقيقة الإنسان بحاجة إنه يراقب نفسه ويراقب الأعراض اللي عم بتصير معه، ويحاول يجمع هاي الأعراض كلياتها، لأنه كتير ناس مثلا بيحكوا لي إنه إجاهم دوخة، طب في ألم بالرقبة، بيقول لي أنا ألم الرقبة ما ربطته معه، رحت لعند دكتور تبع الرقبة. طب في خفقان بالقلب، بيصير بس أنا ما ربطته معه، رحت لعند دكتور القلب. الأولى إنه الإنسان يحاول يجمع كل الأعراض اللي بتصير معه ويراقب حاله هو ويكتب شو اللي عم بيصير معه تمام، عشان لما يجي لعند دكتور الأمراض العصبية يقدر يشرح له كل المعطيات مع بعضها. هلأ كتير مهم نحدد شو الأشياء اللي بتحسن النوبة وشو الأشياء اللي بتثير النوبة، وشو هي الزمن اللي بتتكرر فيه هي النوبة، وشو الأعراض المرافقة إلها، وخاصة عند النساء بالدورة الشهرية ولا مو بالدورة الشهرية، أثناء الحمل بتتحسن أو لا، لأنه الحمل 70% من حالات النساء بيتحسنوا بالحمل، وبعدين بندخل بمرحلة تأكيد التشخيص والمعالجة. وتحياتي لكم.